السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ رجعتلكم بحلقة جديدة، مقطع جديد. اليوم يا ولد رحنا على ماينكرافت بس بسيرفر كينج كرافت يا ولد مع الاعضاء. بس حاليا ما حد فاتح، اذا تشوفون حاليا بس انا فاتح حاليا، جاي اصور حاليا بوقت ما حد يفتح بيه، وراسلت كم واحد بس ما حد، عندهم نت ضعيف وما حد يقدر يصور. عموما راح اخلي لكم رابط قنواتهم كلها جوا بال description، ويلا bye الفيديو. okay، طبعا السيرفر مودات مثل ما جاي تشوفون، الركضة، شوفوا شوفوا شلون يضرب الكمسة. هذا ال jump مالته والله حلو، عجبني. okay، طبعا بداية اي سيرفر لازم نجمع خشب. هذا واحد باني له بيت هنا وفلشه، ما عجبه، ما اعرف شلون بالضبط. انفجر هذا، ما انفجر، ما اعرف ليش. عموما الكل عنده حاليا سيوف ودروع diamond الا انا، لان انا حاليا اليوم صار عندي ظرف ما قدرت ادخل. هذا كنان ريفين والله حلو، بس ما راح تخليه يعني اكيد يا ودي ملوتين الشباب وما بقينا diamond داية وحدة، فلازم نبتعد شوية. okay، النت شوية مو زين، هسه يجينا الخشب. okay، جانا achievement. يلا كسر كسر يا معود كسر. اربع خمس خشبات هنا ترى نسوي لنا. okay، النت يا ولد مو زين. okay ولد، جيت هنا، المفروض حاليا هنا النت شوية احسن. طفي. okay، ما اقدر اطفيه. عموما السيرفر بيه هواي مودات، مثل mod التحول، مثل هاي. تعالي ليش، بلاي بلاي بلاي. mod التحول يمكن لغاه، ما ادري والله. هيجي شنو بالضبط؟ okay، هيجي والله ما ادري، يمكن لغاه، وراح بعدين راح اراسله، لان كش كم mod ما اعرف استخدمه حاليا، مثل mod التحول، لان اكو يسمونه يعني يمكن له اداة خاصة والله. شوفوا مثل ما قلت لكم، شوفوا بتاع كله، هاي بتاع كله. نجي حاليا ندور هنا اول. والله ما ادري. صحيح عندنا mod ال hammer همين، بس حاليا okay راح يجي الليل، بس اصنع لك pickaxe. اوه wow. عموما سوينا pickaxe على مود يسوي بتاع كله من حجر. شنو ال pickaxe هاي؟ ال pickaxe ليش صغير؟ يلا يلا كسر كسر بداية. okay، خلينا نروح هسه نشوف اذا نقدر. okay، اجى الليل بساع، لازم نسوي سيف و okay خشب ماكو، lava stick ماكو، بس stick، سيف، pickaxe، axe وال shovel، يمكن هو هم يعني لازم هسه اكيد. وين؟ ها ها ها، إيه. هاي بعد راح نستغنى عليها عن اللي حلو. damage ها 7، يعني حرفيا يا ولد damage ها damage سيف diamond. okay، ايش جابني هنا؟ قاعد وادم صعد بالله ترى عادي، المفروض يا ولد تكسر كل شي، تكسر حتى خشب بساعة قبل لا يجينا زومبي شي. اقول لكم شو السالفة، شو ماكو وحوش. عموما نص الصوت حاليا لان كل الناس العفو اهلي نايمين. okay، محتاجين حاليا اكل، اكل وخشب على مود ندخل يا ولد caving، فيلا نجمع خشب واكل هم يعني. 2000 years later. okay يا جمعت كمية كلش حلوة من هاي شو اسمه؟ شو اسمها؟ الخشب. نسيت اسمه الخشب يا ولد. طيب خلينا نرجع حاليا لل spawn. نحفظ الاحداثيات، لان حتى اذا نضيع نقدر نرجع. بس واضاف mod ال waypoint همينه، بس حاليا كلشي ما جاي اعرف استخدم من هاي المودات، كلشي ما جاي اعرف استخدم من هاي المودات. Okay. طبعا باللغة العربية، شوفوا hello. Okay، نروح حاليا ندخل كهف بشوي، خلينا نبتعد خلينا. طبعا موجود mod night vision. Okay، هاي اثار جريمة. نزل جوا. Wow، والله نزلة ورد خرافية. نياو. Wow، okay، فوق نقدر نكسره بالله؟ اي والله جاني. شنو هذا؟ والله خلينا ندخل جوا، والله ما ادري. لابس يا حبيبي، اصعد يا رجل. Okay، بي من نصعد. Okay، بالخشب. لا بس زود كلش راح يفيدنا على مود التطوير، بس همينا يا ولد محتاجين ايش يسمونه، شو اسمه، spawn. ما شاء الله، اليوم كل شيء انسى اسمه. What؟ هسه توني قلت spawner، بس شنو هاي؟ يوج والله ولا اعرف. انا كسرها، شنو هاي؟ بس والله اشياء غريبة عجيبة. Okay، dropper، dropper، شنو بي هذا dropper؟ Fireball ولا fire charge. عموما بس خلينا نطلع من هذا الكهف. لا، مو نطلع من هذا الكهف، نسوي لنا كهف تشاؤم لوحدنا، ننزل جوا، يعني نزلة عادية. Okay، هذا ما حد منتبه له. لا لا، هذا حلو. عموما نسوي لنا حاليا crafting. عندنا crafting بس ما عندنا، بس ما عندي pickaxe. Okay، الاحداثيات محفوظة. اقدر اكسره؟ يا رب كون اقدر. والله يا ولد خايف. يلا لكي اقدر، والله اقدر. Okay، اول diamond يا ولد، شعور حلو والله، شعور حلو. نصعد احسن لنا. Okay، ايه iron، يا الله لقيت له iron. واحد، اثنين. شو ال diamond؟ سويت ارتفاع كلش، يعني كلش ناصي، بس المفروض انا باي لحظة القى diamond. ليش ماكو؟ والله يا ولد ماكو ولا حبة. قلت له 4 وبعد وشل. شمون. دمروا. وينكم؟ Okay. والله يطلع لك ما ادري منين. What? شنو جابه يمي؟ السؤال وش جابه يمي؟ Okay، خلينا نصعد. والله شغلة كيف هاي تعبانة، لازم يقعد ننزل جوا ندور، هذا احسن حل، ماكو غيره. صار فين هسه؟ اوه لا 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 لا، شوف كيف diamond. نمشي. Okay ولد، والله ثم والله والقرآن والعباس بعد ما احلف لكم هو انه اني شوف انه فصل هاي. المهم هو انه انا جبت full armor diamond مع سيف diamond تقريبا بدون غش، بس ولد باوعت لقيت الفيديو اصلا ما جاي يصور. واوعدكم انه راح اعوضكم بالحلقة الجاية، وراح تكون ان شاء الله حلقة نار وحلوة اكثر من هاي. Okay، للاسف يعني ما اقدر بعد اسوي، بس دي صناعة مقطع. اتمنى عجبكم هاي المقطع، واذا عجبكم حطونا احلى like واشتراك. وها يا ولد ترى كلش تعبت على المقطع، بس مع السلامة.